ما زالت الأعمال المسرحية العراقية، خاصة في الولايات المتحدة الأمريكية، مستمرة بمشاركة الفنان الدكتور إحسان دعدوش والفنانة آلاء حسين، حيث انتشر عبر مواقع التواصل الاجتماعي في الساعات الماضية مقطع فيديو من عمل مسرحي أقيم للجالية العراقية في الولايات المتحدة. فلنشاهد معكم هذا المقطع. Fine, thank you. الحمد لله. And you? Hey. Yes. يعني سمعي، hey, beautiful. Thank you. What's your name? شو؟ يعني دا اعلمك انجليزي. ها. What's your name? لا تغير الموضوع، انت البارحة تأخرت، ما لحقت على الموعد مال اليوم. رحت. صح؟ رحت، صحيح، بس رحت تاخرت. تدري ليش تاخرت؟ البارحة سهرت على فيلم العالم اللي يخبط. شنو اسمه؟ شفته على قنفتي. نعم. ايه، اقصد على شبكتي. فيلم دانيتكم، بس شو فيلم 40 مرة اشوفه وما امل منه. ماكو فيلم اسمه تانيتكم.